Salam alaikum. Donc, on continue le vidéo concernant les nombres complexes. Bac plus 1, classe préparatoire. Quelle vidéo تقطع, mais espérons qu'on fusionner après le vidéo. On a donné l'application 1. Alors, concernant l'application 2, donc l'application 2, la question 2, je nous fais donc, pardon, t'attends. Donc, question 2, application 2, soit θ entre 0 et 2π au vert. La question, c'est de calculer. La question, c'est de calculer. Est-ce la somme sigma de k est égal à 0 jusqu'à n cos kθ. Bien sûr, n appartient à n étoile. Je m'en cache place dans le donc la somme من 0 ل 1 et etc. Alors, donc باش نحسب هاد لا somme وباش ندخل لي نومبر كومبلكس اللي هو الشابيتر ديالنا نفكر ندير واحد الوضع. يعني عندي الكوس ديال تيتا اللي هو كيمثل بليز او موان بارتي غيان، نزيدو البارتي ايماجينير تي سوا تي ولا بوزون تي هو لا سوم ك ايت ايغال 0 حتى الان سينيس ديال كاتيتا بكل بساطة. دونك اللي درت اس زائد تي اي ça donne quoi? Ça donne la somme, donc la somme puisque هو linéaire نقدروا نخرجوا على برا. La somme de k est égale 0 حتى ل n cos كاتيتا plus i sin كاتيتا. وهذا كيفكرنا في النوتاسيون ديال اولر. ليكسبونسيال اي شي حاجة يساوي الكوس ديال ديك الحاجة بليس اي سين ديال ديك الحاجة. دونك هذا ça donne quoi? Ça donne la somme de k est égale 0 حتى ل n l'exponentielle ديال i donc l'exponentielle ديال i كاتيتا. هنا نفكروا صراحة في شي سويت. دونك لا سوم هاد او كيفكرنا في لا سوم ديال سويت جيومتريك. نجيب غير العدة ديالي العتاد. الوغ دونك هنا ندير هي لا سوم ديال ك ايت ايغال 0 حتى ل ان ليكسبونسيال ديال اي تيتا شكون اللي كيتغير هنا هو ك. وحنا كنعرفوا بان لا سوم ديال ك ايت ايغال 0 حتى ل ان ديال كيو على بويسونس ان كيساوي كي 0 في ان موان كي على بويسونس عدد الحدود ان موان 0 بليس 1 على ان موان كي افيك بيان سور كي ديفيرون دو ان. هنا اون فا فواغ. الوغ هنا شنو في هاد لو كا؟ دونك كي على بويسونس 0 سي 1 عطينا هو 1 موان ليكسبونسيال ديال اي تيتا على بويسونس عدد الحدود اللي هو بليس 1 على 1 موان ليكسبونسيال اي تيتا. هنا اون سي بيان بان هذا كيخالف 0 ولا ليكسبونسيال اي تيتا كتخالف 1. علاش؟ هي فوقاش تساوي 1 الا كان تيتا كيساوي 0 ل 2 بي دو كا بي. دونك حنا عندنا هنا ما كاينش 0 2 بي خارجين، دونك راه حنا مأكدين بان كيخالف 1. الوغ هاد لا سوم هذا مازال خصنا نزيدو ناميليوريو شويه. دونك هاد لا سوم هذا سيرتو لا اكسبلواتينا الكيستيون ديال قبيلات ديال لابليكاسيون اللي قبل تجينا سهله. دونك عندنا اس زائد تي اي تساوي قلنا 1 ناقص ليكسبونسيال ديال اي تيتا على بويسونس 1 بليس 1 على 1 ناقص ليكسبونسيال ديال اي تيتا. 1 ناقص ليكسبونسيال ديال اي تيتا نديرو لها الخدعه السينمائيه. دونك هي 1 ناقص ليكسبونسيال اي تيتا مزيان. دونك هي ليكسبونسيال اي تيتا سيغ 2 ليكسبونسيال موان اي تيتا سيغ 2 هي ليكسبونسيال ديال اي 0 هي 1 موان ليكسبونسيال ديال اي تيتا سيغ 2 ليكسبونسيال ديال اي تيتا سيغ 2. دونك نفاكتوريزيو بليكسبونسيال ديال اي تيتا سيغ 2 يبقى لنا نفاكتوريزيو بموان مزيان باش يبقى لنا هنا نيت ليكسبونسيال ديال اي تيتا سيغ 2 موان ليكسبونسيال ديال موان اي تيتا سيغ 2 كوم سا سي بون. الوغ حنا شنو كنعرفو؟ ليكسبونسيال ديال اي شي حاجه موان ليكسبونسيال ديال موان اي شي حاجه كتساوي جوج اي سينيس فورمي ديال اولر. دونك كتساوي هي موان دو اي
سينيس ديال تيتا سيغ دو ليكسبونسيال ديال اي تيتا سيغ دو. دو ميم بالنسبة لواحد ناقص ليكسبونسيال ديال ان بليس ان فوا تيتا. نفس الهضرة هي موان دو اي سينيس ديال ان بليس ان سيغ دو تيتا ليكسبونسيال ديال اي ان بليس سيغ دو تيتا. سي بون. الوغ دونك هاد ليكسبريسيون شنو يولي عندنا اس بليس تي اي يولي موان دو اي سينيس على موان دو اي. دونك هادشي دو اي مع دو اي غتبقى السينيس ديال تيتا سيغ دو على السينيس ديال ان بليس ان سيغ دو تيتا. بيان سور في ليكسبونسيال ديال اي تيتا سيغ دو سيغ ليكسبونسيال ديال اي ان بليس سيغ دو تيتا. دونك هنا هادي نقدروا نبسطوها لان شنو هي ان بليس ان سيغ دو تيتا هي ان سيغ دو بليس راني قلبت انا هادشي هنايا. دونك هادي على بويسونس موان ان لان عندي الفوق هي ان بليس ان والتحت عندي. دونك غنقلبوا هادشي كلشي على بويسونس موان ان على بويسونس موان ان. دونك شنو يولي اون فيت غتولي هي السينيس المقلوب ديال داكشي فهمتي. السينيس ديال ان بليس ان هذا على السينيس ديال تيتا سيغ دو. هنا هادي غتولي ليكسبونسيال ديال اي ان سيغ دو تيتا في ليكسبونسيال ديال اي تيتا سيغ دو على ليكسبونسيال ديال اي تيتا سيغ دو. دونك غتختزل غتبقى لنا غير ليكسبونسيال اي ان تيتا سيغ دو. دونك هي السينيس ديال ان بليس ان سيغ دو تيتا على السينيس ديال تيتا سيغ دو ليكسبونسيال ديال اي ان سيغ دو تيتا. دونك هادشي شنو كيعطينا؟ هادي الا كتبناها هي سينيس ديال ان بليس ان. كان بامكان غير نلاحظوها بلاتي غير نلاحظوها لان هذا شنو هو الكوس ديال ان سيغ دو تيتا بليس اي سينيس ديال ان سيغ دو تيتا. دونك ملي نضربو هادشي في هذا يعطينا الغيال وملي نضربو في هذا يعطينا ليماجينير. وهذه الغيال ديال هاد لو نومبر راه هو اس وليماجينير هو تي. دونك نقدروا نستنتجوا اس و تي ترونكيل. دونك غنستنتجوا بان اس ديالنا بان اس هي شنو هي السينيس ديال ان بليس ان سيغ دو تيتا سيغ سينيس ديال تيتا سيغ دو في الكوسينيس ديال ان تيتا سيغ دو. وبالنسبه للتي ميم سي راه ما ني با دوموندي مي نقدروا نكتبوها سينيس ديال ان بليس دو تيتا على سينيس ديال تيتا سيغ دو. بيان سور هنا السينيس ديال ان تيتا سيغ دو. فوالا هادو هما اس و تي. دونك دابا نشوفو لابليكاسيون 3. دونك دابا on va voir l'application 3. Donc l'application 3 شنو فيه؟ فيه سيدي calculer. Donc 3 calculons le cos ديال 5 تيتا و sinus ديال 5 تيتا en fonction de tangente ديال 5 تيتا et pardon en fonction de cos de θ en fonction de cos θ et sin θ. وعاد من بعد on déduire tangente ديال 5 θ. alors هنا شنو غنديرو؟ غنبداو دونك غنبداو هنا العكس ديال لينياريزاسيون. العكس هادي راه لينياريزي غنديرو العكس. دونك شنو عندنا الكوس. نبداو بالكوس مثلا الكوس ولا ليكسبونونسيال ديال اي 5 تيتا اللي هو الكوس ديال 5 تيتا بليس اي سينيس ديال 5 تيتا. هو في نفس الوقت هو ليكسبونونسيال ديال اي تيتا لو تو بويسونس 5 دابخي مو افون. دونك في نفس الوقت هو الكوس ديال تيتا زائد اي سين دو تيتا لو تو بويسونس 5. هنا نطبقوا الفورميل ديال من احسن البيلون ديال نيوتن بلا ما نديرو تريونغل دو باسكال. دونك شنو كتقول لك هي لا سوم ديال كا ايتيغال 0 حتى ل ان. الكوس ديال تيتا هنا سوا دير بلاتي هنا ان عندنا معروف كا ايتيغال 0 حتى ل 5. هنا سوا دير كا
ولا دير 5 اللي سيميتريك، سواء كنديرو ا على بويسونس ك بي على بويسونس ان موان ك، ولا العكس كدير ا على بويسونس ان موان ك بي على بويسونس ك. دونك حنا شنو غنديرو ك إيكال 0 حتى ل 5 الكومبينيزون دونك دونك الكومبينيزون ديال ك بيان الكومبينيزون نسينا هنا السينيس ديال تيتا على بويسونس ان اللي هي 5 موان ك. اللي هنا كخصني نبدا بها هي الكومبينيزون، نجيبها هنا ماشي مشكل. الكومبينيزون ديال ك من 5. دونك غنبداو الكومبينيزون ديال 0 من 5 هي وحده. هنايا غنبداو ولا ندير العكس، ندير هنا 5 موان ك وندير هنا ك صافي باش تجيني ساهله. دونك هنا تولي الكوس على بويسونس 5 كوس على بويسونس 5 دو تيتا، لان الكومبينيزون هو واحد، زائد الكومبينيزون ديال واحد من 5 هي 5 هي 5 الكوس على بويسونس 4. هنا خصني اي، هنا تلعب الدور ديال بي ا بلس بي. دونك هنا اي الكوس على بويسونس 4 ديال تيتا فوا اي سينس دو تيتا، دونك كتبان هنا واحد اي بليس كومبينيزون ديال 2 من 5 اللي هي 10. الكوس بدينا ب 5 4، دابا نمشيو ل 3 كوس على بويسونس 3 دو تيتا. هنا اي سينو كاري دو تيتا سينو كاري دو تيتا، و اي او كاري سينو كاري سين او كاري دو تيتا. اي او كاري تصدق موان 1 هنا يولي الموان. من بعد دونك زائد الكومبينيزون ديال 0 من 1 0 من 5 1 من 5 2 من 5 كومبينيزون ديال 3 من 5 حتى هي 10. حسبتيها كومبينيزون هادي درتو في وسط راه ساهله. كومبينيزون ديال 3 من 5 هي 5 تاتا ولا بالآلة الحاسبة ولا بالتريونغل دو باسكال، مكاين حتى مشكل. الوغ دونك غنمشيو للكوسو كاري. الكوسو كاري دو تيتا هنا تولي سين اي سين اس 3 دو تيتا، دونك سين اس 3 دو تيتا اي اس 3 اي غتبقى اي، وعندنا ثاني اي او كاري هي موان، دونك موان بليس دونك الكومبينيزون ديال 4 من 5 الكومبينيزون ديال 4 من 5 هي 5، يعني الكومبينيزون ديال ان موان زا من ان هي ان، دونك هي 5 الكوس دو تيتا. هنا عندنا اي سين او تيتا اس 4، دونك هذيك اي اس 4 تعطيك 1 تبقى السين اس 4 دو تيتا بليس الكوس على بويسونس 0 سي 1 غتولي عندنا السين على بويسونس 5 سين على بويسونس 5 كتعطيك نيشان اي سين على بويسونس 5 دو تيتا. دابا نحاولو نروغروبيو هادوك اللي بحال بحال. دونك عندنا الكوس لا نروغروبيو البارتي غير بوحدها وليماجينير بوحدها. دونك اللي ما فيهمش اي عندنا هادي وحده فيها وحده ما فيهاش، فهمتي داكشي غادي بالالتيرنس كاينه ما كاينش. دونك الكوس ناقص 10 الكوس اس 3 دو تيتا سينو كاري دو تيتا زائد 5 الكوس دو تيتا سين اس 4 دو تيتا. هادي البارتي غير البارتي ايماجينير هي عملنا باي، دونك كتبقى 5 كوس على بويسونس 4 دو تيتا سين دو تيتا موان 10 كوس كاري دو تيتا سين على بويسونس 3 دو تيتا بليس سين على بويسونس 5 دو تيتا. فوالا دابا نقدروا نستنتجوا بان نقدر دابا نقولوا بان هذه كامله راه هي الكوس ديال 5 تيتا، يعني الكوس ديال 5 تيتا راه ما هو الا الكوس. هنا بحال درنا العكس ديال لينياريزاسيون كوس على بويسونس 3 دو تيتا سينو كاري دو تيتا. جاي واحد السؤال ديال لينياريزاسيون بلات شويه نخدموه سين على بويسونس 4 دو تيتا. بالنسبه للسين ديال 5 تيتا نفس القضيه، هو 5 كوس على بويسونس 4 دو تيتا سينيس دو تيتا موان 10 كوس كاري دو تيتا سين على بويسونس 3 دو تيتا باردون بليس سين على بويسونس 5 دو تيتا. دابا نديرو الطونجون نديرو السين على الكوس ونديدويغ الطونجون ديال 5 تيتا. دونك هنا نديدويغ الطونجون ديال 5 تيتا، هنا كيجينا ساهل نديرو طونجونت نضطر ندير هادشي شويه. دونك طونجونت ديال 5 تيتا شنو هو السينيس ديال 5 تيتا على الكوس ديال 5 تيتا
الوغ دونك هاد ليكزيرسيس اون فيت راه مهم، فهمتي؟ راه مهم. الا كان عندي مثلا كنعرف الكوس ديال بي، ولا العكس نورمالمون. الا كنا نعرفو الكوس ديال بي نقدرو 5 بي ما عندناش شي اهميه. الا كنا نعرفو الكوس ديال بي سور 7 نقدرو نحسبو الكوس ديال 5 بي سور 7 مثلا. الوغ ولا العكس، الا كنا نعرفو الكوس ديال 5 بي. انا هادي صعيبه شويه. الوغ السينيس هي 5، دونك هي 5 cos على بويسونس 4 دو تيتا سينيس دو تيتا موان 10 كوس او كاري دو تيتا سينيس على بويسونس 3 دو تيتا بليس سينيس على بويسونس 5 دو تيتا. بالنسبة للكوس هي الكوس على بويسونس 5 دو تيتا موان 10 كوس على بويسونس 3 دو تيتا سين او كاري دو تيتا بليس 5 كوس تيتا سين على بويسونس 4 دو تيتا. حنا باغيين هادشي طونجونت دو 5 تيتا اون فونكسيون ديال الطونجونت دو تيتا. هاد هو الكيستيون. الوغ دونك باش نلقى الطونجونت نحاول نقسم، لان الطونجونت هو السين على الكوس. نحاول نقسم على الكوس، مين ناخد اكبر اوس نقسم عليه. اكبر اوس هو 5، دونك نعمل الفوق بالكوس على بويسونس 5 دو تيتا ولتحت الكوس على بويسونس 5 دو تيتا. اون فافوار دونك شنو يبقى الفوق؟ غتبقى 5 كوس على بويسونس 4 على الكوس على بويسونس 5 غيبقى السين على الكوس. دونك السين على الكوس هي طونجونت موان 10 كوس او كاري، دونك غتبقى نيشان طونجونت لان طونجونت دو تيتا، لان عندنا كوس او كاري على كوس اس 3 غتبقى على الكوس او كاري زائد هنا طونجونت على بويسونس 5 لا سين على بويسونس 5 دو تيتا فوالا على الكوس على بويسونس 5 دو تيتا، دونك غتعطيك طونجونت على بويسونس 5 دو تيتا. لتحت غتبقى واحد، هنا جوج غتجي نيشان طونجونت دو تيتا، هنا غتجي نيشان طونجونت على بويسونس 4 دو تيتا. دونك شنو هو الطونجونت ديال 5 تيتا؟ هو 5 طونجونت دو تيتا. هادشي خصنا نبسطو شويه بحال دابا هنا 5 لا شي حاجه ماشي هي هاديك. دونك هنا قسمت على 5 بقات وحده، هنا جات نيشان، دونك هاديك تزيد تبسط شويه. لا هنا أس 3، دونك 5 طونجونت دو تيتا موان 10 طونجونت على بويسونس 3 دو تيتا بليس طونجونت على بويسونس 5 دو تيتا على 1 ناقص 10 طونجونت دو تيتا زائد 5 ياك. هنا كاري تاني كاري موان 5 طونجونت على بويسونس 4 دو تيتا. فوالا هذا بالنسبة لابليكاسيون 4. بقالنا ابليكاسيون الاخر 4، هذاك لابليكاسيون 3. دابا نديرو لينياريزاسيون جو بونس راه ساهله، كنعرفو نديروها مزيان. دونك نحتاجوها في لانتيغرال. دابا لا طلبت منك لا طلبت منك لانتيغرال ديال سينيس دو تيتا كوس على بويسونس 3 دو تيتا دي دو تيتا، تكون اوبليجي خصك دير لا لينياريزاسيون لان ما عندناش شي فورميل ايزيال. دونك لا كيستيون نورمالمون سي لينياريزي شي كيفكرنا في الامتحان ديال 2015 بكالوريا اخطط لينياريزي هاد ليكسبرسيون. دونك شنو عندنا سينيس دو تيتا في الكوس على بويسونس 3 دو تيتا. شنو هي السينيس دو تيتا؟ هو ليكسبونسيال اي تيتا موان ليكسبونسيال موان اي تيتا سيغ دو اي. وهذا نفس القضيه، هي ليكسبونسيال اي تيتا زائد ليكسبونسيال موان اي تيتا سيغ دو على بويسونس 3. دونك هذيك على بويسونس 3 تقدر تخرج يبقى هي 1 على تاد 2 اي، يبقى 1 على 16 اي. تبقى ليكسبونسيال اي تيتا. انا نحاول ندير واحد الطريقه ديالي الا صدقات. هنا عوض ما نشرو كدا ندير ليكسبونسيال اي تيتا بليس ليكسبونسيال موان اي تيتا و ثاني نضرب او كاري صافي. ديك أس 3 بحال اللي قسمتها، علاش؟ باش هادي تخرج لي، ولكن واش تعطيني شي حاجه؟ تعطي. دونك هادي باش تخرج شنو هي 1 على 16 اي ا موان بي في ا بليس بي، دونك هي ا او كاري موان بي او كاري بكل بساطه. الاخرى تعطيك هاد ليكسبونسي ديال اي تيتا هكذا. دابا هادي شنو هي؟ هادي اصلا المهم نتوما ديروا لها الاخطاط، ولكن انا نديرها مباشره باش نربح الوقت. شنو هي هادي؟ هادي هي جوج كوس دو تيتا، ولا لا المهم نقولوا هي جوج كوس او تيتا، جوج كوس اس تيتا او كاري، فهمتي؟ دونك تعطينا هي 4 الكوس او كاري دو تيتا. الكوس او كاري تيتا كنعرفوا
لينياريزاسيون ديالها، لان شنو عندنا الكوس ديال دو تيتا كيساوي هو الكوس او كاري دو تيتا موان السين او كاري دو تيتا. دونك هي هنا نديرو السين هو واحد موان كوس، دونك هي جوج كوس او كاري دو تيتا موان زا. دونك كوس او كاري دو تيتا راه ما هو الا الكوس، ولكن تا هادي غتطول دونك تا هادي غتطول صراحه. لا ما تطول، ما هو الكوس او كاري دو تيتا هي الكوس ديال دو تيتا بليس ان سيغ دو. دونك هادي باينه. دونك هادشي شنو يعطيني في الاخر؟ يعطيني هي واحد على 16 اي. هادي شنو هي جوج اي سينيس ديال جوج تيتا. والاخرى شنو هي؟ قلنا هي هادشي مضروب في جوج الكوس او كاري دو تيتا موان زان. ياك سي كوم سا، ما نسيت والو. عندي واحد الربعة هنايا. دونك غتمشي اي مع اي، وجوج في ربعة هي 8، تقاني واحد على جوج، ياك واحد على جوج سينيس ديال جوج تيتا. راك هنا الكوس ديال جوج تيتا. دونك سينيس ديال جوج تيتا هنا جوج الكوس ديال جوج تيتا موان زان. دونك تا هادي راه مزال خصها لينياريزاسيون، ماشي مشكل. شوف نخلي هاديك واحد على جوج على برا، ياك هنا ماشي جوج 8 واحد على جوج برا. دونك شنو غتبقى عندي؟ تبقى عندي هي السينيس ديال جوج تيتا في الكوس ديال جوج تيتا ناقص السينيس ديال جوج تيتا. دونك هادي السين دو اكس في الكوس دو اكس راه هي السينيس ديال جوج اكس على جوج. دونك هادشي يعطيني واحد على، دونك واحد على 4 سينيس ديال 4 تيتا مو واحد على جوج سينيس ديال جوج تيتا. المهم فيريفي هادي، سينو نتوما ديروها عادي، ديرو هنا ليدونتيتي روماركابل ونشرو اكسيتيرا. دونك فوالا اون اريت ايسي اي بون شانس.